مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا عبارة عن الاجابة عن الاسئلة اللي طرحتوها عليا سواء sur انستغرام ولا تيك توك ولا هنايا في التعليقات في اليوتيوب. donc ولا عندكم اي سؤال كتبوه تحت في التعليقات في الفيديوهات الواحد اخرين، ان شاء الله نجاوب عليكم. donc الفيديو هذا هو الجزء الثاني اللي درت الاجابة عن الاسئلة. اللي ما شافش الفيديو الاول donc رايحة ندير لكم الرابط في اول تعليق المثبت. وتانيك في الفيديو هذا رايحة ندير لكم جولة خفيفة في مقاطعه نيو برانزويك مدينة مونكتون. بسم الله نبداو بالسؤال الاول. السلام اختي نوال، انا متابعه من اليوتيوب، عجبوني الفيديوهات تاعك، الله يعطيك الصحة وان شاء الله مزيد من النشاط والتالق يا رب. امين يا رب العالمين. شكرا عزيزتي. انا وعائلتي رانا رايحين ان شاء الله الى كندا immigration، لكن متخوفين شوية من الاسئلة ديال عون الهجرة. من فضلك تقدري تقولي لنا واش قالك، واش سقساك، اسئلة صعبة ولا لا؟ لا، tout d'abord حابة نشكرك على تعليقك الجميل. ان شاء الله ربي يسهل لكم، ان شاء الله يا ربي تجوزي بدون عراقيل، امين يا رب العالمين. donc premièrement انا صراحة واش سقساني، parce que انا كيما قلت لكم درت PR conjoint، donc immigration PR conjoint هذو كامل ما يسقسوش بزاف. tout d'abord قال لي وين راكي رايحة، قلت له بلي راني رايحة مقاطعه نيو برانزويك مدينة مونكتون. والسؤال الثاني تانيك قال لي لوين راكي رايحة. donc هنايا ولا عندك درتي réservation d'hôtel توري له réservation d'hôtel تاعك، ولا كريتي بيس توري له le bail de location، ولا راكي رايحة عند كاش واحد في فاميلتك، donc لازم تانيك le bail يمدولك le bail مع numéro تاعهم تانيك en cas où يدومونديو لك numéro تاع les personnes هذوك. و l'adresse لازم تقولي له l'adresse complète. وسقساني تانيك قال لي ولا عندك un bien تما في الجزائر، donc ولا عندك سيارة ولا عندك بيت تقولي له oui، ولا ما عندكش حاجة باسمك قولي له ما عنديش، voilà. وسؤال واحد اخر تانيك قال لي شحال جبتي دراهم معاك، لازم تقولي له تكوني صريحه شحال جبتي دراهم. normalement c'est tout، هادو هما الاسئلة اللي طرحهم عليا. donc c'était vite fait، même pas 5 minutes، vraiment rapide. donc ولا عندك كواغطك و réglo ما عندكش كامل وعلاش تخافي، surtout ولا عندك لوين تروحي عندك le bail ولا la réservation، ما كانش كامل وعلاش تخافي، parce que c'est des questions basiques، même pas 5 minutes وانتي فريتيها. ربي يسهل لكم ان شاء الله. انا صراحة كنت متخوفه شوية من l'agent d'immigration على حساب l'accent، parce que بزاف قالوا لي l'accent تما peut-être ما تفهميش ولا، sinon vraiment surtout كي تكوني stressée et tout donc تفهمي كلش، t'inquiète pas. en plus de ça vraiment ça va، انا مع l'accent normal. sinon كي كنت في la salle هذيك bureau d'immigration pour que نجوز عند l'agent d'immigration، parce que كنا ب les tickets كل واحد يعس numéro تاعو. donc كي كنت نعس كانت une cabine قدامي sur ma gauche، كاين تماك l'agent d'immigration وجاز واحد normalement étudiant. donc l'agent هذاك بدا يسقسيه و le monsieur هذا ما فهم حتى حاجة، l'étudiant هذا ما فهم حتى حاجة، يقول نسمع غير يقول له j'ai pas compris votre accent، و l'agent هذاك يعاود له يعاود له يعاود له، ومن بعد هو ما فهمش est-ce que حب يسقسيه يقول له وري les papiers ولا، parce que كان vraiment متوتر بزاف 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 مسكين، والله غاضني بزاف كي نتفكرو غاضني. ومن بعد متوتر بزاف، ومن بعد يشوف هكذا في les papiers تاعو est-ce que demanda له papiers ولا ما فهمش كامل l'essentiel. après جا واحد اخر l'agent d'immigration واحد اخر بدا يهضر معاه et tout كيف كيف ما فهمش كامل. après جا واحد troisième بدا يهضر معاه je t'ai dit est-ce que تما يهضر معاه ب la façon هذه بلا عقل. كلمة بكلمه، بصح ما فهمش تانيك. Après انا تانيك توترت vraiment كي شفت هكداك، donc j'étais branchée. ال numéro تاعي normalement كان واحد مازال، après نجوز انايا، donc ما شفتش est-ce que رجعوه للبلاد ولا كيفاش. Donc forcément رجعوه للبلاد مسكين، parce que لازم الواحد كي يجي لهنا étudiant ولا permis travail لازم au moins يعرف une langue، soit français ولا anglais، يكومونيكي بيها مع l'agent d'immigration، parce que c'est pas possible يهضر معاك وما تفهمش، ما تريبونديلوش، donc forcément يرجعوكم للبلاد. Donc الواحد لازم يوجد روحو قبل ما يجي. Donc par rapport ال visa touristique، visa touristique ماشي كيف كيف، ما تجوزش عند l'agent d'immigration. Sinon ولا حابين نهضر لكم على visa touristique كتبوا لي تحت في التعليقات. سؤال واحد اخر. السلام عليكم. وعليكم السلام. ممكن سؤال الله يساعدك؟ هل نيو برنزويك فيها عرب ومسلمين؟ في الاونة الاخيرة هذه بداو يجيو، كاين العرب ça va، mais ماشي بزاف، mais كاينين، تتلاقى بهم في les magasins. Sinon كاينين les Africains بزاف وكاينين تانيك الهنوده. Sinon العرب انا كي ما شفت شوية فئة قليله برك هنايا في مونكتون. كيف وضع المحجبات هناك؟ صراحة هنايا normal، كاين حرية شخصيه، كل واحد واش يحب يدير، donc المحجبات عادي normal، même الخدمة ما يكونش عندك مشكل كامل. هل فعلا فيها جرايم بتحصل؟ جرائم، بصح كتبت جرايم. Donc non، الحمد لله هنايا في مونكتون، مقاطعة نيو برانزويك، ما كانش كامل الجرائم، الحمد لله ما سمعتش حتى حاجة، الحمد لله مدينة آمنة. سلام أخت، حاب نسقسيك على الهجرة، راني حاب نقدم لبرنامج الهجرة إلى نيو برانزويك، عندي خبرة 5 سنوات سائق شاحنة من 2018 إلى 2023 وسائق حافلة نقل المسافرين خبرة عام وعندي TCF B1. واش رايك إذا قادم وشحال يشدوا الإجراءات؟ شكرا. الله يبارك. Tout d'abord سائقي الشاحنة بزاف demandés هنايا في مقاطعة نيو برانزويك، مدينة مونكتون، بزاف بزاف، au point كي تبحث هكذا في les offres d'emploi تلقاهم بزاف بزاف بزاف، les sociétés يدومونديهم، soit امازون، بزاف كاينين بزاف. Donc généralement يقبلوك rapidement، لازم برك تدير les inscriptions في les sites d'emploi، donc يقدروا يقبلوك rapidement. وتانيك بصح كي تجي لهنايا يعاودوا لك، يديروا لك ال permis تاع هنايا، donc تعاود ال permis بصح تخدم directement، وبزاف بزاف demandés، وتانيك الخلاص بزاف مليح، donc يخلصوا مليح سائقي الشاحنة هنايا، surtout الله يبارك عندك expérience، donc ان شاء الله ربي يوفقكم. Donc ولا حابين ندير vidéo spécialement على هذا الموضوع، سائقي الشاحنة هنايا في مونكتون نيو برانزويك، parce que vraiment موضوع بزاف كبير، donc ما نقدرش نكملوه هنايا في الفيديو صراحه. Donc ولا حابين ندير لكم فيديو واحد اخر مخصص في هذا الموضوع، نشرح لكم فيه على la procédure كيفاش رايحة تكون وكلش ب les détails، donc كتبوا لي تحت في التعليقات. سؤال واحد اخر. Azul، j'ai un visa touristique au Canada، je cherche un contrat de travail. Ça dépend ال diplôme تاعك واش عندك، est-ce que عندك expérience ولا. صراحة ما كتبتش بزاف les détails، donc ما على باليش كيفاش نقدر نساعدك. Donc حبيت juste نقول لك en tant que عندك visa touristique، donc y a pas mieux تجي لهنايا لكندا وتحوس على الخدمه، parce que contrat travail بزاف يشد الوقت، tout dépend تانيك واش عندك comme diplôme. Donc يشد بزاف الوقت. Y a pas mieux يجي الواحد لهنايا rapidement يلقى خدمه، ما يشرطش كيما قلت لكم la fois passée، ما لازمش تشرطوا au moins حتى وين يكون عندكم un contrat de travail هكذاك، pour que تبداو تحوسوا على الخدمة اللي حبيتوها نتوما. كاين سؤال واحد اخر. سلام اختي نوال. سلام، الحمد لله اللي لحقتي بخير. حبيت نستفسر، انا حبيت نروح لكندا، اي مقاطعه ما يهمش، انا اولادي وزوجي، mais ما عرفتش كيفاش نبدا كامل، واش ممكن توجهيني؟ ان شاء الله. en tous les cas انا ما نبخلش بالمعلومات، المعلومة اللي عندي نعرف باللي نقدر نعاون بها باذن الله، donc ما كانش كامل مشكل. Donc نبداو. تشوفي انتيا ولا كملتي قرايتك او الزوج تاعك تانيك، تديروا فيزا، واحد منكم يدير visa étudiant، ولا ما قريتوش تشوفوا الدبلوم تاعكم، est-ce que الدبلوم تاعكم مليح. تحوسوا sur les sites d'emploi، كاينين بزاف، وتبوستوليو. Sinon ولا تانيك ما عندكمش دبلوم مليح، donc تقدروا تديروا visa touristique كامل وتجيو لهنايا لكندا وتحولوا visa touristique الى فيزا عمل، سهل. كاين سؤال واحد اخر يسقسيو est-ce que كاين la neige، c'est quel mois s'il vous plaît؟ انا اليوم درت لكم الفيديو هذا، on est le 28 جانفي، وصورت الفيديو هذا في 27 جانفي. Donc هنايا في مونكتون، مقاطعة نيو برانزويك، ما كانش بزاف ثلج apparemment العام هذا، ما كانش بزاف كامل. كيما تشوفوا des fois شميسه، des fois تضرب الشتا، des fois la neige، presque ماشي la neige هذيك بزاف، شوية برك، 5 سنتيمتر، 3 des fois. نتمنى استفدتوا في الفيديو هذا. Donc à la prochaine vidéo ان شاء الله. صراحة مازال ما كملتش كامل les questions تاعكم، درت لهم كامل capture d'écran، donc la prochaine vidéo ان شاء الله نكمل لكم. Bye bye.